السلام عليكم الاخوان. معكم جواد مدور قابة نواحي قنيطرة جامعة سيدي محمد بن منصور. سبحان الله العظيم، كاين شي ناس كتعجبهم غير حاجتهم. شافوني كنغسل البلايك، قال لك البلايك عندك عيانين. قلنا ماشي مشكل. الاهم حاجه اللي عندي انا باش نقولها لك انت صديقي هو انه البلايك اللي عندك انت مزيانين. هذا هو المهم. بلايك عندك مزيانين كيخدموا في النهار في الليل. المهم بلايك زوينين تبارك الرحمن ما شاء الله عليهم. هاد البلايك اللي عندنا حنايا عيانين ماشي مشكل، المهم انه راه كيديبانيونا ما كيخليوناش بلاش. وتحياتي لك العزيز، تحياتي لك اخي، تحياتي لك، تحيه الرجال اللي قلوبها بيضاء.